السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل الذي هو حديث لكل من هو فائز وفائزة بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، نؤكد على الذين صدرت أرقامهم في النشرة الأخيرة والنشرات السابقة. هل هناك من أمل للتوصل برسالة الموعد والمقابلة؟ هل ممكن لنا إتمام الإجراءات للحصول على الفيزا؟ بالطبع الطارحون لهذا السؤال هم من مختلف البلدان. هناك من هم معنيون بالنشرة كورانت، وهناك من صدرت أرقامهم في النشرة الأخيرة وهم بعيدون عن نشرة كورانت. وكذلك أكدنا الذين هم صدرت أرقامهم في الأشهر السابقة. سوف أجيب الكل بدون استثناء، وسبق أنني أكدت ونصحت وفصلت وشرحت بأنه كل من صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية سواء الأشهر الماضية، وكذلك من صدرت أرقامهم في النشرة الأخيرة، وكذلك الذين صدرت نشرتهم كورانت، بأنه ممكن لكم التوصل برسالة الموعد والمقابلة. وسبق أنني وضحت بأنه عندما يصدر رقم الفائز في النشرة الشهرية، فهذا مؤشر يوضح لنا بأنه سوف يتوصل برسالة الموعد والمقابلة سواء عن قرب أو عن بعد. ولكن هناك نقاط مهمة لازم أخذها بعين الاعتبار وبالحسبان لكي يتبين لكم هل فعلا سوف تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. بالطبع لأن أرقامكم سواء أرقامكم ثابتة في النشرات الشهرية، أو أنه أنتم معنيون بنشرة كورانت. إذن بالنسبة للنقطة المهمة التي لازم أن يعرفها كل من صدر رقمه في النشرات الشهرية والذين كذلك معنيون بنشرة كورانت، أنه توصلكم بالموعد والمقابلة نؤكد ونسطر عليها مرهون بالوقت المتبقي والمحصور بين قوسين. نعيد الكرة من جديد ونعيد النقطة المهمة التي لازم أخذها بعين الاعتبار. بالنسبة لتوصلكم بالموعد والمقابلة مرهون بالوقت المتبقي والمحصور بين قوسين، أي هناك أسابيع قليلة متبقية والتي سوف تنتهي فيها إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وبالطبع دائما نؤكد على الذين فقط صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية. بالطبع سابقا وضحنا بأنه إجراءات ديفي 24 سوف تنتهي في شهر سبتمبر المقبل من سنة 2024، أي في شهر 9 المقبل. وبالطبع هذا الوقت المتبقي ممكن أنه يخدم البعض منكم فقط، لأنه المدة المتبقية هي أسابيع قليلة محسوبة، ولا يمكن لكل من هم معنيون بأرقامهم بالنشرات سواء كورانت أو أرقام ثابتة أن يتحصلوا على رسالة الموعد والمقابلة. وهذا أكيد ومؤكد، ويجب على من هم يعنيهم الأمر والذين ينتظرون رسالة الموعد أن لا تنصدموا في حالة عدم توصلكم برسالة الموعد، وعليكم تقبل مسار إجراءات ديفي 24 كيفما هو، لأنه قانون الهجرة هو يخدم الكل بدون استثناء. ولكن القرعة العشوائية الأمريكية لها إجراءات تبدأ بتاريخ وتنتهي بتاريخ، ولا يمكن تجاوز تاريخ نهاية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالديفي 24. وبالطبع أكيد سبق لي أنه وضحت
بأنه المواعيد تبدأ في أكتوبر، وكذلك أنتم تعرفون هذا. بالنسبة لاستقبال الموعد والمقابلات التي تتعلق بفائز ديفي 24 بدأت في أكتوبر من السنة يعني الماضية 2023، أي شهر 10، وتظل بالطبع المواعيد والمقابلة مسترسلة شهرا تلو شهر إلى أن نصل إلى شهر سبتمبر المقبل، أي شهر 9. في هذا الوقت بالضبط، أي شهر سبتمبر من سنة 2024، سوف يسدل الستار على إنهاء إجراءات استقبال الموعد والمقابلات التي تتعلق بالفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وهذا القانون هو يشتغل عليه على جميع إجراءات القرعة الأمريكية منذ سنوات فارطة، ولا زال ساري المفعول لحد الآن. ويجب أن نضع في الحسبان بأنه العدد الممنوح من فيزا القرعة الأمريكية لسنة 2024 والتي منحت هذه السنة لحد الآن عدد لا بأس به ومحترم مقارنة بالقرعة الأمريكية لسنة 2023. هذا للتبيان والتوضيح المتعلق بالفيز الممنوحة لفائزو ديفي 24. ونؤكد بأنه السفارة الأمريكية استقبلت ولا زالت تستقبل فائزو ديفي 24 الذين حالفهم الحظ للحصول على رسالة الموعد والمقابلة. وبالطبع ممكن للآخرين الذين ينتظرون دورهم أن يتوصلوا برسالة الموعد. فقط عليكم أن لا تقلقوا، لأنه ممكن أن تتوصلوا بهذه الرسالة قريبا، وهناك إجراءات تسبق بالطبع المقابلة بالسفارة الأمريكية كالترجمة وأخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية في بلدكم الأم. وممكن إن شاء الله يحالفكم الحظ للمقابلة في الأيام المقبلة، وننصح بالصبر وننتظر ونتفائل خيرا في الوقت المتبقي. إن توصلتم بالموعد هذا بالطبع هو المبتغى والمراد، وإن لم تتوصلوا بالموعد والمقابلة فهذا ليس هو نهاية العالم. ونؤكد ننصح المعنيون بأرقامهم في النشرات، سواء يعني السابقة أو النشرة الأخيرة، وكذلك المعنيون بنشرة كورانس، في حالة والحمد لله بأنكم وجدتم أرقامكم في النشرات الشهرية، فعليكم الاشتغال على الإجراء الاستباقي، ونؤكد عليه دائما بالدخول إلى موقع النتائج التي تعرفتم عليها كفوزكم بالقرعة سابقا، لأنه هذا سوف يخول لكم معرفة هل توصلتم برسالة الموعد والمقابلة بنعم أم لا، لأنه ممكن تدخلون لهذا الموقع وتجدوا رسالة الموعد مكان نتيجة الفوز السابق. عليكم بالاشتغال على هذا الإجراء الاستباقي. بالطبع هناك منكم من يشتغل على هذا الإجراء، وهناك البعض منكم ممكن أنهم لا يشتغلوا على هذا الإجراء، وهم ينتظرون رسالة الموعد عبر الإيميل الخاص بهم. إذن هنا رسالة الموعد والمقابلة للتأكيد، والتأكيد لا نتوصل بها عبر الإيميل الخاص بنا، بل نتوصل بها عبر الموقع الذي تعرفنا فيه على نتائج الفوز بالقرعة الأمريكية. وإن شاء الله ممكن إيجاد هذه الرسالة، وبالطبع هذا يعتبر بشرى لكم، ونتمنى لكم أن تصلوا إلى هذا. ونؤكد في حالة أنه لم تجدوا الرسالة أي رسالة الموعد، ننصح الكل بإرسال رسالة سريعة إلى كتسي على الفور مكتوبة باللغة الإنجليزية تشرح كل ما هو مهم يخص وضعكم الحالي، بأن رقمكم صدر في النشرات يعني الشهرية، أو أنكم معنيون بكورانس ولا زلتم لم تتوصلوا بالموعد والمقابلة. بالطبع
كساسي سوف يجيبكم على الفور. ممكن أنه يحدد لكم توصلكم برسالة الموعد قبل توصلكم بها عبر موقع نتائج الفوز. هذا للنصيحة وللتأكيد، لأنه الوقت المتبقي يجري سريعا، واقتراب نهاية إجراءات DV24 هو على الأبواب، قد بدأ يقترب شيئا فشيئا، ونحن الآن في شهر 8، والشهر المقبل أي شهر 9 من سنة 2024 هنا نؤكد سوف تنتهي إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات في أواخر يعني الشهر المقبل أي شهر 9. ونؤكد بأن الإجراءات سبق أننا أكدنا التي تتعلق بفائزو DV24 في حالة أنه وصلنا إلى الوقت المحدد لنهايتها، فلا يمكن للفائز أو الفائزة أن يعملوا شيئا، لأنه خلاص المدة المحددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بالقرعة هو واضح وصارم، ولا يمكن تجاوز المدة المحددة لاستقبال المواعيد والمقابلات. ويجب على كل من يعنيهم الأمر وهم ينتظرون الموعد أن يتقبلوا الأمر. وبالطبع هذا يعني كل من هم أرقامهم صدرت في النشرات سواء السابقة أو النشرة الأخيرة، سواء كورانس أو أرقام ثابتة. أما الذين لم تصدر أرقامهم في النشرات الشهرية فهؤلاء سبق أنني قمت بتنزيل برنامج خاص بهم، وضحت وشرحت بأنه هم بعيدون على إتمام الإجراءات التي تتعلق بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، وممكن لهم التقديم من جديد مستقبلا على DV26. وهذا يحق كذلك الذين هم صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية سواء كيرانس أو أرقام ثابتة. كذلك هؤلاء مخول لهم التقديم على القرعة الأمريكية مستقبلا، وهنا نؤكد على DV26 في أكتوبر المقبل من هذه السنة أي 2024. هذا بالطبع في حالة أنه هؤلاء الفائزين لم يتمموا إجراءاتهم إلى الأخير، فيحق لهم التقديم على القرعة الأمريكية من جديد، وقانون الهجرة الأمريكي الذي يتعلق بالقرعة يخول لهم هذا، ليس هناك من مشكل. وسبق أنني وضحت هذا عبر برامج في القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها لكي تستفيدوا أكثر. إذن للخلاصة، مصير الإخوة والأخوات الفائزون بالDV24 والذين صدرت أرقامهم في النشرات السابقة أو النشرة الأخيرة سواء ثابتة أو كورانت، هنا نؤكد بأنه توصل برسالة الموعد والمقابلة في الأيام يعني المقبلة يظل محصورا بين قوسين. ممكن أنه تتوصلوا بهذه الرسالة، وممكن أنه لن تتوصلوا بهذه الرسالة، أي نؤكد أنه البعض منكم يتوصل برسالة الموعد والمقابلة، والبعض الآخر لن يتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وهذا قانون بالطبع واضح وصارم، ولازم أخذه بعين الاعتبار وبالحسبان لكي إن شاء الله مستقبلا لا تنصدموا بعدم التوصل برسالة الموعد والمقابلة. هذه هي القرعة العشوائية الأمريكية، اسم على مسمى، ولازم على كل فائز وفائزة في حالة أنه لم تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. هنا نؤكد الحياة تستمر والقطار يسير، وممكن أنه تحاولوا مرة أخرى التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية في حالة أنه لم تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. ونتمنى للإخوة الذين والحمد لله توصلوا برسالة الموعد والمقابلة وأتمموا الإجراءات ممكن أن تشاركونا يعني التجربة، وهذا سوف يظل في ميزان حسناتكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر،
إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.